أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. جميل أنت يا رمضان. حينما يتأمل الإنسان في أي جمال يكون هذا الشهر، يكون في الجمال الحقيقي الذي هو جمال الباطن، وهو صلاح القلب، لأن الإنسان بقلبه لا بظاهره. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أشكالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم. فإن جمال القلب في رمضان هو بيت القصيد للصيام، فإن الله عز وجل قد قال: لعلكم تتقون. فإن أعظم جمال يكتسيه القلب هو التقوى، وفي رمضان تتحقق التقوى، وبالصيام تتحقق التقوى، لأن القلب يتقي الله عز وجل فيقوم بأعماله التي أمره الله عز وجل بها من الخشية والانكسار والإقبال واللين والرحمة، وكل صفة تتعلق بالقلب. وأعمال القلوب كذلك ثمرة من ثمرات التقوى التي هي منبثقة من رمضان ومن الصيام. وكذلك الجوارح تتجمل برمضان، فالعين تغض عن الحرام، والأذن تصم عن الحرام، واللسان كذلك يخرص عن الحرام، وكل الجوارح معبدة للعزيز العلام جل جلاله. إن هذا هو الجمال الحقيقي للصيام، فإن للصيام جمالا حقيقيا، وحقيقته أن يصوم القلب وأن تصوم الجوارح. وأما صورة الصيام فإن الصيام صورته أن يصوم الإنسان عن الأكل والشرب، والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر إن من جمالات التقوى أن يمتنع الإنسان عما حرم الله. قال صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. خذوا جماليات هذا الشهر، اكسوها قلوبكم وجوارحكم، اجعلوا ألسنتكم ترطب بذكر الله على مدار الوقت، فقد جمع الله لكم بين الصحة والفراغ في هذا الشهر. نعم، كان للحجر أثرا إيجابيا لولا أن المساجد ما أغلقت، فأعني بذلك لو أننا حظينا بالصلاة فيها، وإلا نحن في خير ولله الحمد، وفي رغد عيش وفي أمن في هذه البلد المباركة. زاد الله علماءها وولاتها تقوى وهداية ورشد. تجملوا بالصيام، فإن للصيام جمالا لا يعرفه إلا أهل الإيمان.